السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم. خبر عن تخفيض أسعار القطار الكهربائي الخفيف بتاع القاهرة. هنقول لكم على التخفيضات الجديدة في أسعار التذاكر، وده نظرا لأن كان في عزوف الفترة اللي فاتت ديت عن ركوب هذا القطار بسبب ارتفاع التذكرة والجلاء بتاعه، فكان الناس يعني سابت القطار وما ركبتش فيه، فتوقف فخسر، وهو متكلف طبعا مليارات، فكان في خسارة كبيرة، فاضطرت الحكومة انها تخفض الاسعار فعلا، وهنقول لحضراتكم على الاسعار الجديدة. بس قبل ما نقول لكم على اسعار التذاكر الجديده المخفضه اللي تم تخفيضها، في حاجه غريبه بتيجي يعني في دماغ اي مواطن عادي. يعني استغراب. انا عن نفسي بستغرب ليه تم الموضوع ده بالشكل ده. ان اللي اظهر موضوع توقف هذا القطار نتيجه ارتفاع اسعاره هي قنوات الاخوان زي الشرق ومكملين وكده، وكان طلع كلامهم صادق فعلا دلوقتي بعد ما الحكومة فعلا بدأت تخفض التذاكر. وكان ساعة ما الإعلام الإخواني أظهر الموضوع ده كشف إن الناس ما بتركبوش وتم خسارته عشان ارتفاع تذاكر القطار. كان في نفس التوقيت طلع بقى الإعلام اللي تبع الدولة زي نشأة الديهي ومصطفى بكري وأحمد موسى وعمرو أديب، كذبوا قنوات الإخوان، قالوا لا ده القطار كويس وشغال وكله زي الفل. لكن اتضح ان الاعلام اللي هو بتاع الدوله هو اللي بيكذب على الناس للاسف، وقنوات الاخوان هي اللي صادقه. طب انتوا ليه؟ انا كمواطن بقى افكر، يعني يجي في دماغي ليه الحكومه بتعمل حاجات زي كده تخدم الاخوان؟ ما هو انت كده دلوقتي بتخلي الاخوان عند الناس قدام الشعب ان هم اللي صادقين وان هم يعني مش كذابين، وانت اللي شكلك طلع كذاب، وطلع فعلا ان القطار توقف نتيجة ارتفاع الاسعار، بدليل ان انت بدأت تخفض اسعار التذاكر دلوقتي. انت ليه بقى ساعتها يعني كذبت الموضوع، مع ان انت عارف ان فعلا القطار توقف وتعطل وبيخسر نتيجة عزوف الناس عن الركوب فيه؟ يبقى انا كمواطن معذور يجي في دماغي على طول ان الحكومه اللي هي موجوده حاليا بتخدم الاخوان بهذا التصرف. طب انت ليه بتخدم يا حكومه؟ بتخدمي الاخوان ليه؟ بتعملي لصالح الاخوان، مع ان انت في الظاهر بتدعي ان انت بتحارب الاخوان وبتقاوم الاخوان والكلام اللي هو في الظاهر ده. لكن انت بقى في السر، انا كمواطن بقى اشوف بقى ان في السر انتوا بتشتغلوا لصالح الاخوان علشان يخونوا الناس بسهوله. ما يقول لك يخلي الناس يقول لك ده الحكومه كذابه والحاكم مش عارف طاغوت والكلام ده، فيتجهوا للاخوان بسهوله، فيتم اخوانتهم بمنتهى السهوله. هو ده الغرض من الموضوع اللي يجي في دماغي كمواطن، وتخليني اثبت واتاكد من المعلومات اللي هي تداولت في التاريخ يعني وفي الكتب، ان كان فعلا اللي وصل للحكم سنه 52 هم الضباط الاحرار، والضباط الاحرار دول كانوا تنظيم حسن البنا، ضباط الاخوان. فمارسوا كمان التقية علينا وادعوا ان هم انقلبوا على الاخوان وبيحاربوا الاخوان، وده ما حصلش، ده كان في الظاهر بس، لكن هم اخوان، ومن عادة الإخوان إن هم ينكروا إنهم تبع الإخوان علشان يقدروا يستمروا في الحكم. ونجحت الفكرة واستمروا لحد دلوقتي، والحكومات المتعاقبة من سنة 52 حتى الآن كده تعتبر حكومات إخوانية متخفية بتخدم الإخوان في السر، وفي الظاهر بتدعي إنها ضد الإخوان. ده اللي يجي في دماغ المواطن العادي. ويا ريت الحكومات اللي هي اللي موجوده يعني تقتنع ان الجو اتغير، وبقى دلوقتي السوشيال ميديا بتكشف كل حاجه، ما عادش زي زمان ان انت تقدر تكذب على الناس وتخدعهم وكلام من ده. دلوقتي كل حاجه ممكن تنكشف بالبحث سريع في مواقع كتير جدا على السوشيال ميديا، ممكن تبحث تعرف الحقيقه في ثواني معدوده.
يبقى بخبر بسيط زي ده، يعني في الظاهر ان هو بسيط، لكن هو بيخدم الاخوان. انا كمواطن عادي ده اللي بيجي في دماغي، انا بكلمك على اللي بيجي في دماغ اي واحد غصب عنه، ان اللي بيحكم في عام 52 لحد دلوقتي هي حكومات اخوانية وخدعتنا وبتعمل لصالح الاخوان. ده اللي يجي في دماغ اي حد تلقائي. ودلوقتي ندخل حضراتكم نعرفكم اسعار التذاكر الجديدة. ادي هنا قدام حضراتكم الخبر جاي على المصري اليوم، بيقول ايه: تعرف على اسعار تذاكر القطار الكهربائي بعد تخفيضها. اعلنت شركة RATP ديف للنقل كايرو المسؤولة عن إدارة وتشغيل قطار العاصمة مشروع القطار الكهربائي الخفيف عن الأسعار الجديدة لتذاكر القطار الكهربائي، وذلك بتوجيهات وزارة النقل وبإشراف من الهيئة القومية للأنفاق، حيث أصبحت أسعار القطار الكهربائي بعد التعديل هي سعر التذكرة لثلاث محطات 10 جنيه بدلا من 15 جنيه، و15 جنيه لسبع محطات بدلا من 25 جنيه، و20 جنيه لما يزيد عن سبع محطات بدلا من 35 جنيه، على أن يتم تطبيق هذه الأسعار الجديدة من يوم السبت القادم الموافق 17/9/2022، يعني بكرة. هو ده الخبر، والسلام عليكم ورحمة الله.